استني عندك انت ايه اللي بتعمليه ده؟ بقلب الحله. ده الحله دي فيها ايه ان شاء الله؟ فيها حاجه محروقه باين ولا ايه مش عارفه. بس سامع صوت كده غريب. سمعت؟ سمعت الصوت ده؟ سمعت صوت كده، صوت هوا كده طلع منها. طب ما عشان هي بقى نازله زي القالب. انا هوريك بقى فيها ايه. استني قبل ما توريني فيها ايه، انت عامله الاكل ده كله لمين؟ انا هحكي لك الحكايه وانت ما تعرفش. لا ما اعرفش، وفي حله كمان هنا اهوت، ايه ده؟ دي قلبه تانية. طب القلبه الاولانيه. طب فيها ايه الاكل اوعى ده؟ تتخيل ان هي عشان محروقه كده جواها حاجه يعني مش حلوه، لا ده بيدل على السمنه والخير والحاجات ده الحلوه. محروقه خالص. ده مولعه. بص بقى يا سيدي، انا فيها قمت إيه؟ من النوم كده كانت الغزاله رايقه. ماشي، ولما تبقى الغزاله رايقه بتتباع. الناس الحلوه فايقه. طيب. تمام. فانا اتصلت بالتليفون بمين بقى؟ مين جاي لنا ان شاء الله؟ بامك امي واختك كمان واخوك يا صلاه النبي. وكل الناس. اتصلت بكل الناس اللي يخصوك. طب ما كلمتيش امك ليه؟ لا ده انا عايزه اعمل الواجب والزياده مع اهلك. اللهم صل على النبي. عشان تعرف ان مراتك ايه. اخيرا رضيتي عن حماتك. انا طول عمري راضيه عنها، انا بحبها ودي قلبي كده من جوه. اوريك بقى فيها ايه. وريني يا ست الحله دي فيها ايه. انت عارف دي كام فرخه؟ بسم الله ما شاء الله، مش عايز احسد يعني. اهم حاجه بس يعني تديني عشان انا سالفه الفلوس دي. توتو على كبوته. ما انا مش هعزم ببلاش. مش حاجات يعني. لامي واختي ما اكيد مش من جيبي يعني، ما هو من جيبك. طب وريني بقى الحله دي فيها ايه. 1 2. ايوه 2 ونص 3 ونص. بسم الله الرحمن الرحيم، الله اكبر. اللهم صل على النبي. اوعى تقول ان ده تورته من الاخر، عايزه شمعه هنا. اللهم صل على النبي، اللهم صل على النبي. ده انا لازم ادوق. عايزه اقول لك ان هي ممكن يبدو عليها ان هي تورته، ولكن الله. هي احلى من التورته. عايزه حبه كريم شانتيه. ده تورته دي ولا ايه؟ تورته محشي. استنى، انت بتاكل ليه؟ ده مش بتاعنا الاكل ده اكل العزومه. جميل. بص بقى. دوقيني حته كده من اللي جوه دي، عشان عارفه الحاجات الحلوه فين. بص يا سيدي، شايفه؟ ايوه. ايه رايك؟ شايفه مين؟ شايف اصل الاكل المحشي ده بيجيبني في حته تانية. تورته محشي. طب اما اتصل بقى على ابوك وامك يجوا بقى بالمره. ربنا يخليك ليا يا روحي، والله ما كنت عايزاهم يجوا عشان ما يضايقوش بس اهلك ولا حاجه. لا اهلك هم اهل. الزوج يا حماتي يا حمايه، هاتوا بعضكم وتعالوا دلوقتي حالا. عندنا فراخ ومحشي ومش هيكفوا باقي. في وليمه كبيره بنتك عاملاها. مستنيينا. يلا بسرعه بس الاكل هيبرد. بقول لك ايه، ما تيجي ناكلهم مالناش دعوه بحد. انا خليتهم يجوا. مش مشكله فيها، اكل بقى في الثلاجه. يلا. بقول لك ايه، تعالى نطلع فوق وناكلهم كلهم. يا عم فكك، يلا. يلا سيبك منهم، يبقى ياكلوا جبنه حادقه.